Bonjour mes chers économistes, j'espère que vous allez très bien. Donc voilà ce que je vais présenter aujourd'hui. Un nouveau chapitre s'appelle le compte de produits et charges. اللي هو le CPC. Le CPC هو l'abréviation ديال compte de produits et charges. Donc le CPC اشنا هو c'est un état de synthèse. هضرنا قبل وقلنا بان les états de synthèse في la comptabilité générale كاينين 5. قلنا كاين le bilan وكاين le CPC وكاين l'état de solde de gestion, tableau de financement ou le tableau des informations complémentaires اللي هو l'éthique. L'état des informations complémentaires, pardon. D'accord. Donc قلنا كاينين 5 états de synthèse. دابا غنشوفوا شفنا premier état de synthèse اللي هي le bilan. دابا غنشوفوا deuxième état de synthèse اللي هي le compte de produits et charges. Alors في la comptabilité générale شنو عندنا deux comptes. عندنا deux types ديال les comptes. عندنا compte de situation وعندنا les comptes ou la compte de gestion. Le compte de situation هو اللي شفناه ولا les comptes de situation هو اللي شفناه في le bilan اللي كيتكون من l'actif وكيتكون من الباسيف. L'actif فيها la classe 2, la classe 3 ou la rubrique 51. Le passif فيه la classe 1, la classe 4 ou la rubrique 55. بالنسبة للكونت de gestion كيتكون من les charges, من les produits ou les résultats. Les charges عندنا كيكونوا في la classe 6, البرودوي كيكون في la classe 7 و الريزولتا كتكون في la classe 8. C'est clair? Voilà. Donc هادو هما les types de comptes اللي كاينين في la comptabilité générale. متفقين؟ Alors نكملوا دابا les notions, la définition de chaque. شنو هما لي شارج، شنو هو النوسيون ديال الشارج، اشنو كيعني ليا الشارج، وشنو هو النوسيون ديال البرودوي، اشنو كيعني ليا، اشنو خاصني نفهم من هذا البرودوي. متفقين؟ دونك اول حاجه اون كومونس بار لي شارج، لا ديفينيسيون ديال لي شارج. شنو هما لي شارج؟ اولا دونك لي شارج سو سون دي ديبونس، يعني دي ديبونس يعني اشنو الفلوس اللي كندفعها، دي ديبونس فيرسي، يعني الاموال اللي كندفعها اللي كنخلصها ا دي تيير. شكون هما هاد لي تيير؟ يقدروا يكونوا دي فورنيسور، يقدروا يكونوا لي زيتابليسمون دو كريدي، تقدر تكون ليطا. راه لي تيير راه ديجا شفناهم. داكوغ. اون كونتر بارتي يعني حنا كنعطيوهم الفلوس وهما كيعطيونا واحد المقابل. هاد الكونتر بارتي اشنو هو، اش غادي يكون؟ دونك لو كونتر بارتي هو l'achat يا اما l'achat de biens et de services، يعني حنا كنشريو من عندهم دي biens et de services وكنخلصوهم في المقابل، يا اما paiement d'une obligation. شنو هي هاد l'obligation؟ دونك تقدر تكون دي ديت يعني ديون علينا وخاصنا نخلصوها، دي سالير يعني كندفعوا البيرسونيل كنخلصوه، اولا كنخلصوا الضرائب اللي هما لي زامبو اي انسو دو سويت. الوغ نكملوا. هاد الكونتر بارتي يقدر يكون عاوتاني سو سون دي دون. دي دون يعني شنقول لك بحال شنقول لك تبرعات تو سامبلومون كتعطيهم لونتربريز. داكوغ. كتعطيهم دي زيتابليسمون دي اسوسياسيون بوت ا بوت نون لوكراتيف ايتترا. دون ديبريسياسيون يقدر كيكون هاد الكونتر بارتي ديبريسياسيون دو لا فالور دو سيغتان éléments d'actifs dû à l'usage ou l'exploitation. مي كنهضر على ديبريسياسيون ça veut dire مثلا نعطيكم باغ اكزومبل واحد الماشين عندي ولا واحد الماتيريال انفورماتيك عندي في لونتربريز وعرفت واحد لا ديبريسياسيون في لا فالور ديالها، مثلا كانت كتسوى 200 درهم او 2000 درهم ولات كتسوى ليا 1000 درهم. دونك في هذا في حد ذاته راه سي اون شارج. متفقين؟ الوغ علاش عرفت هاد لا ديبريسياسيون؟ à cause de quoi؟ à cause de l'usage ou l'exploitation. C'est bon. Donc هادو هما لي شارج. دونك لي شارج قلنا هما واحد الفلوس انا كنخلصها اون كونتر بارتي، يعني يا اما كنشري دي بيان دو سيرفيس وكنخلص الفلوس ديالهم، كنخلص بيان سور باش شريت ديك لاشا ديالي، يا اما كنخلص ديون، كنخلص بيرسونيل، كنخلص ضرائب، يا اما تبرعات كنعطيهم لي اسوسياسيون، يا اما ديبريسياسيون يعني كتنقص ليا ولا كديفالوريزي ليا ديك لا ماشين اللي عندي ولا لا ماتيريال اللي عندي ولا لي موبيليزاسيون اللي عندي في لونتربريز. متفقين؟ هادو كلهم سو سون دي شارج. متفقين؟ الوغ نشوفوا دابا لي شارج فين كيكونوا. بالنسبه لي شارج
غادي تجبدوا لك بلان كونطابل. يعني فاش تتبعوا معايا عافاكم خاصكم دائما يكون حداكم بلان كونطابل باش تفهموني اشنو كنقول بالضبط. فوالا دونك عندنا لي شارج فين كيكونوا؟ قلنا كيكونوا في لا كلاس 6 كيف ما كتشوفوا معايا دابا. دونك كيكونوا في لا كلاس 6. اول حاجه خاصنا نعرفوا بان لي شارج راه فيهم حتى هما دي تيب، متفقين؟ هاد لي تيب اشنا هما؟ عندنا في لا روبريك 61 كاينين لي شارج ديكسبلواتاسيون، كنسميوهم لي شارج ديكسبلواتاسيون. اشنو هما هاد لي شارج ديكسبلواتاسيون؟ غتفهموا غير من ليكسبلواتاسيون سافو دير عندهم علاقه مع لاكتيفيتي نورمال اي ابيتويل دون انتربريز. يعني في هاد لا بارتي ديال لي شارج ديكسبلواتاسيون غتلقاو غير لي شارج اللي عندهم علاقه بالاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز. مفهوم؟ بحال دابا مثلا انا عندي واحد الباتيسري، ياك؟ عندي واحد الباتيسري دونك سي اون انتربريز، ياك؟ بغيت ندير دي شارج. مثلا الباتيسري نورمالمون اش كدير لو غاتو لو بان ايتترا، يعني شي حاجه هذا هو لاكتيفيتي نورمال ديالها. يعني انا فاش غادي نمشي نشري القمح، ياك؟ غنمشي نشري القمح ولا غادي نشري مثلا الحليب ولا غادي نشري شي حاجه عندها علاقه بالغاطو الخمارات ولا انسي دو سويت لي فيغ ايتترا. هادو سو سون دي شارج عندهم علاقه بالاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز. داكشي علاش غنسميو مثلا هادشي اللي قلت لكم دابا الحليب، يعني ماتيير بروميير باش كنصاوب الغاطو، باش كنصاوب الخبز مثلا، الخمائر اللي هما لي فيغ كنسميوهم دي شارج ديكسبلواتاسيون. متفقين؟ مثلا دابا حنايا نورمالمون هذا باتيسري، مثلا مشيت شريت انايا مثلا شي وراق، شريت دي ستيلو ايتترا، واش غادي يكونوا في لي شارج ديكسبلواتاسيون؟ لا، يعني سو سون هادو دي شارج اللي فريمون ما عندهمش علاقه بالاكتيفيتي نورمال، داكوغ؟ دونك في هاد الحاله ما غاديش ندخلهم في شارج ديكسبلواتاسيون. متفقين؟ الوغ اون كونتينيو. عندنا في 63 لا روبريك 63 فيها لي شارج اللي هما فينانسيير. هاد لي شارج فينانسيير اشنو كيكونوا فيهم؟ غالبا كيكونوا فيهم لي شارج ديال لانتيغي. مثلا نتايا مشيتي مثلا واحد لونتربريز خدات واحد لامبرانت باش تخلص مثلا الديون ديالها، بيان سور باش تخلص هذاك لامبرانت كاينين دي زانتيغي، ياك؟ هادوك لي زانتيغي كتخلصهم سو سون دي شارج. دونك هادوك لي شارج اشنو سميتهم؟ شنو هما السميه اللي عطيناهم دي شارج اللي هما فينانسيير. دونك لي زانتيغي دي زامبرانت. متفقين؟ كاينين اوتر شارج اللي هما لي شارج نون كورون. شنو هما هاد لي شارج نون كورون؟ سو سون دي شارج نون ليي ا لاكتيفيتي نورمال، يعني ما عندهمش علاقه بالاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز. بحال مثلا سيسيون ديال ماتيريال باغ اكزومبل. بحال دابا مثلا عندي انا واحد لا ماشين مثلا ديال سميتو في الباتيسري، مثلا الماشين كطيب لي الخبز ولا الفران ايتترا، شديت انا الفران وبعته تو سامبلومون. يعني بعد ما دوز ليا واحد مثلا 5 ديال لوزاج ولا 5 ديال ليكسبلواتاسيون بعته. واش هاد البيع عنده علاقه بلي شارج ديكسبلواتاسيون ولا لي شارج فينانسيير ولا لي شارج نون كورون؟ بيان سور سو سون دي شارج اللي هما نون كورون تو سامبلومون. متفقين؟ هادو سو سون دي شارج نون كورون. الوغ اون كونتينيو. عندنا دابا لي برودوي، غندوزو وغنشوفو شنو هما لي برودوي تو سامبلومون. دونك بالنسبه لي برودوي نشوفوهم. عندنا لي برودوي. شنو هما لي برودوي؟ لي برودوي داكشي يعني قلنا لي شارج شي حاجه انا اللي كنخلصها، يعني انا اللي كنجبد من جيبي الفلوس وكنخلص، وكناخد في المقابل كناخد مثلا لي بيان لي سيرفيس، كنخلص واحد هذا ايتترا لي ديت ايتترا. دابا لي برودوي سو سون لي روسيت، يعني داكشي اللي كنشد، يعني انا اللي كندخل الفلوس. داكوغ؟ هاد لي روسيت هما اللي كي اوغمونطيو ليا لي ريسورس ديال لونتربريز. يعني كي اوغمونطيو ليا شنو هما لي ريسورس؟ يعني كي اوغمونطيو ليا لو ريزولتا ديال لونتربريز، كي اوغمونطي ليا البينيفيس ديال لونتربريز. تيغي هاد لي ريسورس دو لونتربريز تيغي دو لا فونت. يعني فاش كنسمع فونت دو بيان او دو سيرفيس كنعرف بانه عندي برودوي. فاش كنسمع لاشا دو بيان اي دو سيرفيس كنعرف بانه شارج. يعني داكوغ؟ يعني شي حاجه عندها علاقه بلي شارج. Alors, donc, les ressources de l'entreprise tirées de la vente de biens ou des services provenant de l'activité principale de l'entreprise. Alors, بالنسبة دابا مثلا بالنسبة لواحد الباتيسري كتبيع لو بان، كتبيع لي غاتو، كتبيع لي كيك اتسيتيرا. Alors, هذاك البيع اللي كتبيع ودوك الفلوس اللي كتشد راه سو سون دي برودوي، سو سون دي ريسيت. داكوغ؟
وهاد لي روسيت منين جايين من البيع ديال لاكتيفيتي برينسيبال ديال لونتربريز او تيغي دون اكتيفيتي اللي هي سكوندير. باغ اكزومبل مثلا الوايي دان لوكال بحال دابا مثلا باتيسري، وهاد مول باتيسري مثلا عنده مثلا دي زابارتمون، عنده دي لوكال ايتترا كيكريهم. الوغ هادشي ما عندوش علاقه بالاكتيفيتي نورمال. دونك سو سون دي اكتيفيتي اللي هما سكوندير. متفقين؟ دونك لويي دو لوكال، فونت دون ايموبيليزاسيون، مثلا باع شي حاجه ايموبيليزاسيون عنده في لونتربريز. لي زانتيغي روسو، شنو هما لي زانتيغي روسو؟ بحال دابا مثلا انا في البيرسونيل ديالي جا شي واحد بغى مثلا يتسلف من عندي، بغى يتسلف من عند لونتربريز، من عند الباترون ديال هذا. دونك فاش بغى يتسلف هو، دونك فوالا انا كنزيد عليه دي زانتيغي. هذوك لي زانتيغي اللي كنشد كنسميهم دي زانتيغي روسو، يعني سو سون دي برودوي، يعني ارباح كيدخلوني ارباح. متفقين؟ هذاك ربح. فوالا دونك هذوك سو سون دي برودوي. الوغ بالنسبه لي برودوي فين كنسجلوهم في لا كلاس 7. دونك لا كلاس 7 عندنا مناش كتكون من 71 برودوي ديكسبلوطاسيون. الوغ كيف ما كتلاحظوا معايا في لي شارج اشنو عندي 61 شارج ديكسبلوطاسيون، 73 برودوي فينانسيي. في لي شارج عندي لي شارج فينانسيي في 63. 75 عندي برودوي نون كورون، ولكن في 65 عندي شارج نون كورون. متفقين؟ الوغ بالنسبه لنا برودوي ديكسبلوطاسيون الا زدنا عليه البرودوي فينانسيي كيعطينا البرودوي كورون. متفقين؟ دونك الا زدنا هاد لي برودوي بجوجهم كيعطيوني لي برودوي كورون. سي بون؟ الوغ اون كونتينيو. دونك جيسبر que vous avez bien compris. Alors principe. Pardon, donc voilà. À la fin de chaque exercice comptable, la plupart du temps qui compte le 31 décembre, مثلا N, l'année N. Alors, à la fin de chaque exercice, l'entreprise détermine son résultat, يعني كتحدد الربح ديالها en faisant une comparaison، يعني كدير واحد la différence ما بين les produits وما بين les charges. Alors اي entreprise كيف ما كانت بغات تعرف الريزولطا ديالها اشنو كدير؟ دونك الريزولطا كدير لا سوم ديال لي برودوي، يعني داكشي كامل اللي دخلات، يعني لي روسيت داكوغ، كتنقص منهم لي شارج، كتنقص منهم كاع لي ديبونس، كاع داكشي اللي خلصات. متفقين؟ هنا في هذه الحاله في هذا لوكا غادي تعرف لونتربريز الريزولطا ديالها. متفقين؟ الوغ في لو توتال ديال لي برودوي الا كان سوبيريور توتال ديال لي شارج، راه نورمالمون اوتوماتيكمون غنعرفوا بان لونتربريز اورا ان بينيفيس، يعني راه ربحات. داكوغ؟ الا كان توتال ديال لي شارج يعني خلصات كثر ما تشد، في هذه الحاله اي سوبيريور او توتال لي برودوي، لونتربريز اورا اون بيرت. سي بون؟ الوغ في هذه الحاله دونك شنو غنقولوا؟ بان لو سي بي سي regroupe l'ensemble ديال لي برودوي وديال لي شارج دو لونتربريز. يعني في لو سي بي سي راه هو واحد لو طابلو حتى هو كنديروا فيه برودوي وكنديروا فيه لي شارج. متفقين؟ دونك il est tenu de manière à faire apparaître، يعني هو الدور ديالو انه كي apparaître لينا، يعني كيظهر لينا اولا كيبين لينا لو ريزولطا ديال ليكزارسيس، يعني النتيجه ديال ليكزارسيس. واش لونتربريز اورا ان بينيفيس ولا لونتربريز اورا اون بيرت، واش ربحات ولا خسرات. متفقين؟ الوغ بالنسبه لهنايا عندنا الريزولطا كورون، قلنا هي الريزولطا ديكسبلوطاسيون زائد الريزولطا فينانسي. متفقين؟ الوغ في لا فيديو ولا في لو فيديو بروشان ان شاء الله، في لا فيديو بروشان باردون، بالنسبه لا فيديو بروشان غادي نشوفوا فيه هذا غنكونتينيو في هذا سميتو، غندير فيه الشابيتر ديال السي بي سي، غادي نكملو ياك. غنحاول انني نكمل لو شابيتر وغنبين لكم لو طابلو ديال لو سي بي سي كيفاش كيكون، بلوس دي زابليكاسيون دي زيكزارسيس. Si vous avez bien sûr des questions sur la partie, d'accord, donc n'hésitez pas à les poser, je serai à votre disposition. Merci pour votre attention. Au revoir.